بهاي ال1000 دينار راح افطرك اغرب فلافل ببغداد، وياها 24 نوع مقبلات. هاي مو فلافل، هاي ذهب بالسمسم. وهذا الاسود ملك الطاوة، وهاي بتيتة عراقية 100%، هاي زلاطة. وهسه عبالك حخلي عنبة؟ لا. اول شيء شو يسوون؟ يديرون عليها سمسم. ندير راشي. ونختمها بالطرطوره. ماكلين هيك لفه؟ ويا هاي اللفة راح تجيك 24 نوع مقبلات. تعال خليني اترسم معاهم قدامك. شو يخلي؟ حمص بطحينه، شوية طرشي، زيتون ثلاث انواع، حتى شيبس مخليني، وهاي خضورات، هاي ما اعرف شنو هي، وهاي اللهانه، نختمها بالليمون. كل هاي سعرها 1000 دينار بس. واذا تريد تفطر جماعتك، هذا الماعون هو المقبلات ب 4000 دينار بس، وهاي ال double لحم ب3.5 وياها 24 يلا نوع هنا أول مقبلات. ما تطبخ. اذا طلبت قص دجاج راح يجيك وياه 24 نوع مقبلات. كل هاي الاكلات وغيرها راح تلقون يم فلافل نعومي اللي صاير بشارع حيفا مقابل البيروتي.